شوفوا هذا التيك توك، حتى يصير لك واهس تصعد بيه. هذا اخذه هناك بالصدر. ايش قد how much؟ 4700. 4700. هذا تقريبا بي حتى شاشة بي. هذا يطلع سعره تقريبا يعني بال 1300 دولار، 13 ورقه، بس شكله حلو يخبل. هاي الالوان مالاته، شوفوا. ها كهربائي، يعني مو بنزين، بي حتى شاشة بقى. شاشة وهاي وامور، هاي اشتغل بيه بالصدر. والله زين، يعني واحد ياخذه. بالصدر يخبل. هاي هنا نفرين صعد وياي. يعني يشتغل بيه على باب الله. 3000 و 4000. 4700 درهم، يعني تقريبا 1000 درهم، 1000، 1200، 1300 دولار يشتغل. والله حلو. وهاي الشغلات هاي العربانة اللي ادور عليها، شوفوا حلوة هاي. شوفوا هاي السيارة شلون حلوة. صور داخل. هاي بس على الكهرباء. هاي تقريبا تطلع بشدة 10 ورقات، يعني 11,000 دولار بس على الكهرباء. هاي بس على الكهرباء مو؟ شوفوا شلون حلو. هاي شنو هاي اليدات حاطينها بالوليد؟ شوف هذن شلون حلوات. هذن كلهن والله مال واحد ياخذهن صدق يخليه للتخييم، حلوات عباس. هاي تنزلها بالتخييم هناك تونس بيها. والله اسعارها حلوة. جبت هاي رفيف مشكنه، ما هاي مال طلعات سريعة. شوفوا هاي جو واجوائي، جو واجوائي هاي المكانات. بس هنا تقول شو وصلهن، شو وصلهن للعراق؟ ما هاي بيت كامل، والله بيت كامل هاي. شوف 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 شلون خيام حلوات. فوق السيارة، فوق السيارة. هاي نحطهم فوق لي. فوق السيارة. ها camper هذا مبيت يصير فوق السيارة. الله بارد هذا. وهذا الدرج، شوف هذا الدرج. ها؟ الدرج هاي اشكال. اي نخلن هذني صح على سلفرادو عرام مثلا. حلوات هذن. بيش؟ 3900 درهم، 1000 دولار هذا. حلو والله. اي بس هاي شلون تنشد؟ ها كاملة هاي. طبعا. ايه. حديدة كامل. حلو والله. هذا. خلينا نشوف شنو عنده بعد هذا. اشتري سيارة لانجلر واحط هاي فوق. خدمات بالشارع كانت ادفع ايجار هناك. صدق قاعد تسلك. على شنو؟ لا انا هسه راح اخذ هاي الرام والله. شوف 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 هاي الشاشة. لقينا محطين تحت صور. الانستغرام مالتي، شوف حاطها حساني. كذب، احنا كتبناها كذب.